أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، بنرحب بكم في فقرة جديدة من برنامج بروشيتا اللي هدفها الأساسي أعرف شيء عن كل شيء أفضل ما تعرف كل شيء عن شيء واحد. وبنأكد إن المعلومة اللي أنت بتشوفها النهاردة عشوائية هتحتاجها بكرة. النهاردة بنتكلم في برنامج بروشيتا عن علاج السعال أو الكحة. ناس كتيرة ما بتحبش الدواء، في ناس كتيرة عايزة التابلس البرشام. النهاردة معانا العلاج الوحيد سيليكون تابلس جراس، رخيص جدا. مكونات العلبة ب10 جنيه ونص، فيها 20 حباية، حبايات صغيرة جدا سهلة، بتنفع البالغين والكبار. احنا طبعا لو جينا نتكلم عن سيليكون النهاردة، سيليكون أجراس مهدئة للسعال، يعني يعتبر دواء سيليكون أجراس من الأدوية المعالجة لحالات السعال، الأدوية التابلس النادرة المختلفة، حيث بيعالج السعال التهيجي، وذلك من خلال التحكم في خلايا المخ المسؤولة عن مراكز السعال، كما انه يعتبر له تأثير فعال في توسيع الشعب الهوائية التي تصاب بحالات من السعال. كمان الحالات بيعالج حالات السعال المتكرر، وانه لا يؤذي الجهاز التنفسي بل انه يعني يخفف حالاته. وسيليكون متميز جدا وهام جدا، وكمان بيعمل على تأثيره الفعال على الجسم في فترة وجيزة لا تتجاوز 15 دقيقة أو 25 دقيقة، وهو أيضا يوقف السعال التقلصي اللي بيكون ناتج عن التهيج. كمان بيثبط قابلية الإثارة في مراكز السعال في المخ وفي القابلات أو القصبة الهوائية السطحية اللي بتكون في المسلك التنفسي، اللي بيسبب صعوبة، وكمان أيضا ذو تأثير موسع للشعب الهوائية، ولا يؤدي إلى الإدمان، ويقلل المقاومة الزائدة للزفير أثناء نوبات السعال. سيليكون إجراس حلوة جدا، عبوة بها شريطين، كل شريط ب10 أقراص، سعر الشريط 5 جنيهات وربع. كمان في منه يعني يوجد عبوة زجاجية سعة 15 مللي شراب للأطفال، كذلك أيضا عبوة بها أقماع للأطفال، شريط ب6 أقماع. كمان سيليكون حلو جدا ومتميز جدا، يعني آمن وفعال وبيعالج السعال. لو جينا نتكلم عن دواعي استخدام أو استعمال دواء سيليكون للأطفال والكبار، سواء كان شرب أو لبوس أو أجراس، نتكلم عن الأجراس النهارده أو الشرب أو اللبوس. يستخدم دواء سيليكون أجراس النهارده في علاج حالات السعال المختلفة المتنوعة، كما يستخدم أقراص سيليكون أيضا في علاج حالات السعال اللي بينتج عنه التقلصات، وأيضا بيستخدم دواء سيليكون أجراس في توسيع الشعب الهوائية اللي بتكون ناتجة عن نوبات السعال. كمان يستخدم دواء سيليكون أيضا في علاج آلام الجهاز التنفسي اللي بتكون ناتجة عن ضيق التنفس، وكذلك علاج حالات العطس والرشح، وأيضا مهدئ لأعراض نزلات البرد. لو جينا نتكلم عن الجرعة، لابد قبل تناول دواء سيليكون أجراس لابد من استشارة الطبيب أو الصيدلي، ودي قاعدة أساسية عندنا على قناة شمس العالم الذهبية ببرنامج روشيتا لتحديد الجرعة المناسبة لكل حالة. وتكون جرعة الأطفال عند سنتين هي عبارة عن 4 نقاط، لو كان في نقط في من نقط من 1 إلى 3 مرات يوميا. أما بالنسبة للأقماع بتكون نص قمع من 1 إلى 3 مرات يوميا. أما الأطفال من سن 2 إلى 6 سنوات فالجرعة بتكون من 6 نقط إلى 7 نقط 3 مرات يوميا، أو يأخذ الطفل قمع كامل من 2 إلى 3 مرات يوميا. أيضا الأطفال أكبر من 12 سنة يأخذ قرص واحد 3 مرات يوميا من أقراص سيليكون. أما الكبار والبالغين تكون الجرعة من قرص إلى 3 أقراص يوميا. سيليكون آمن جدا وفعال جدا، لكن لكل دواء آثار جانبية. تعرف النهارده معانا على الآثار الجانبية لسيليكون إجراس، أو يعني نقط أو أقماع أو شراب. عند تناول أقراص سيليكون قد يشتكي المريض من بعض النعاس، يكون فيه نعاس، والنهارده بنأكد على موانع استعمال دواء سيليكون. يمنع تناول دواء سيليكون أقراص المرضى اللي بيكونوا عندهم أو بيعانوا من فرط الحساسية لأي من أحد مكونات سيليكون. يمنع تناول دواء سيليكون أقراص وكل مشتملاته في أثناء فترة الحمل، خوفا على صحة الجنين، حيث أنه يصل إلى الجنين عن طريق الحبل السري الذي يمده بالغذاء فيؤثر على صحته. يمنع تناول الدواء أثناء فترة الرضاعة حتى لا يؤثر على صحة الطفل الرضيع لأنه مر عبر لبن الأم. طرق حفظ دواء سيليكون: يحفظ في درجة حرارة 30 درجة مئوية، يحفظ في مكان جاف بعيدا عن الرطوبة، يحفظ
بعيدا عن الضوء وبعيدا عن متناول ايدي الاطفال. سعر اقراص سيليكون، سعر الدواء يختلف من وقت لاخر حسب الضريبه المتغيره التي تفرض على الدواء. النهارده عندنا اقراص العلبه ب 10 ونص فيها شريطين، طبعا سيليكون تابع للشركه المنتجه للدواء، الشركه المصريه الدوليه للصناعات الدوائيه ايبكو، متميز جدا. يعني النهارده اتكلمنا عن السيليكون، رحله مع سيليكون اجراس ونقط وشراب واقماع اللي كان حلو جدا، والاقراص الوحيده في علاج. احنا عندنا ادويه كتيره شرب بتعالج الكحه، لكن النهارده كان عندنا سيليكون اجراس على قناه شمس العالم الذهبيه. الناس اللي بيحبوا الشرب تابعونا باستمرار على قناه شمس العالم الذهبيه في برنامج روشتة صحه وعافيه.